السلام عليكم ومرحبا بكم معايا، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نوجدوا بيتزا سائله كتوجد دغيا وسهله التحضير. خليكم معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجوا اول حاجه هي الحشوه، عندنا فيها البصله والفلفله مقطعين شرائح طويله. غادي نشحروهم في الزيت وغادي نديروا لهم العطريه. في الاول غادي ندير غير الزيت والملحه والعطريه. بالنسبه للعطريه عندنا البزار والتحميره وشويه الكمون وشويه ديال السكينجبير. صافي هنا غادي ندير هاد المقادير كاملين يتشحروا. ما نديروش العطريه كامله باش ما تحرقش لينا، نديروا غير البصله والفلفله حتى يتشحروا مزيان. عاد نديروا المقادير الاخرين. صافي هنا كنتشحروهم مزيان حتى كيتشحروا مزيان. غنزيدوا لهم العطريه. هنا بالنسبه للعجينه ديال البيتزا عندي فيها كاس ونص ديال الطحين فورس، 4 كاس ديال الزيت البلديه وكاس الحليب ونص كاس ديال الماء، تقريبا 4 كاس. عندنا الخميره ديال عندي راس معلقه ديال الخميره ديال الدار والسكر سنيده وشويه الملحه وشويه البزار والزعتر وعندنا خماره. صافي غادي نخلطوا هاد المقادير كاملين في اناء واحد، يعني كنطربوهم بحال الخليط ديال الكيكه. صافي هنا غادي نزيد الخميره، غير راس معلقه ديال الخميره ديال الدار وسكر سنيده باش تحمر لينا. عندي شويه البزار وشويه الملحه. عندنا خماره ديال الحلوه. كتجي بنينه هاد البيتزا هادي، خصوصا هاد العجين ناجحه. هنا عندي شويه ديال الزعتر غادي نحكو مزيان. صافي وغادي نخلطوا هاد المقادير هكا ونزيدوا لهم شويه الزيت البلديه. عندي 4 كاس ديال الزيت البلديه. صافي هنا زدت الحليب والماء. هذاك هو الشكل ديالها. بالنسبه للبيتزا باش غادي نعمروها غنديرها بالطون. هنا الصلصه، خديت صلصه جاهزه. هنا درتها في المقله ديال الحرشه ودهنتها بالزبده ورشيتها بالفينو ولا بالسميده، ضروري من هذه المرحله هذه. صافي هنا كندهن ديك الصلصه وكنديروا الحشوه اللي عندنا، كنديروا الزيتون والطون. صافي وتزين كيبقى اختي. هنا حتى كطيب عاد كندير فوق منها الفرماج. وهذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا. كتجي رائعه بزاف وزوينه. هانتوما غتشوفوها كيفاش جات من الداخل. نتمنى انكم تجربوها. مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.